شكرا على هذه الكلمة هذه في الحق ديالي وفي الحق ديال اولمبيك اسفي. اولا كنشكر اللاعبين، كيف ما كنقول ديما اي ماتش كنشكر اللاعبين على الاداء ديالهم الكبير اللي قاموا به. مقابله ما كانت سهلة ضد une équipe اللي هي كلشي كيعرف، ما عندنا علاش، c'est pas la peine de parler sur le WAC، لانه الواك معروفه، une équipe اللي دات deux finales وخسرات deux finales، لعبت deux demi-finales. C'est une très bonne équipe avec des très bons éléments، avec beaucoup de variantes. فكنظن بانه حنا لعبنا على عامل العياء، لان كنا عارفين بانه ils ont enchaîné beaucoup de matchs هاد les derniers mois، ولا سيما هاد surtout من رجعوا من السوبر ليغ. فكان كنظن بانه كان cumul ديال les matchs. فكنظن بانه عرفنا بانه فريق الوداد غيكون surtout في au niveau physiquement غيكونوا شوية عيانين، فحاولنا نمتصوهم من عندنا ولعبوا ورا الدار ديالهم. الحمد لله توفقنا، رغم انه كانت المقابلة صعيبه، لانه كتعرف كما كعرف اسفي pour l'instant باقي ما عرفناش هذوك les 11 ديالنا اللي كنقلبوا عليهم، كل مرة كتخرج لينا un petit incident. ولكن الحمد لله اللاعبين اللي كانوا، حقاش كنخدموا مع ال groupe كله، فكنظن بانه اللاعبين كلهم اللي كانوا في مقابله ادوا مقابله كبيره، حتى les remplaçants اللي دخلوا عطاو اضافه كبيره. تاحت لنا العديد من الفرص ما قدرناش نسجلناها، غابت علينا اللمسة الاخيرة اللي ديما كنهضر عليها، اللمسة الاخيره. Parfois من ما كتغيبش علينا اللمسة الاخيرة كتغيب علينا l'efficacité. اليوم la dernière passe في les transitions كانت غابت علينا، ولكن كنظن بانه اللاعبين au moins فهموا هذاك le plan اللي حطيناه، حتى au niveau ديال les balles arrêtées. فحدينا كيف ما كنعرفوا فالبنزرتي ولا فريق الوداد، فين ما كيكون البنزرتي في الواك، فكنظن بانه les coups de pied arrêtés ils les maîtrisent وكيقلبوا على les balles arrêtées باش يقدروا يسجلوا علينا. الحمد لله كنا éveillés وكنا الحمد لله concentrés وكنا avec beaucoup de rigueur. كنتمنى حظ وافر لفريق الوداد البيضاوي، وكنتمنى حتى حنا نبقاو غاديين في هاد la montée ونبقاو غاديين في هاد الخط التصاعدي باش نقدروا ان شاء الله باذن الله نقربوا من الكوكبه. بدينا كنقربوا منها شويه، وليما لا، pourquoi pas، علاش ما نطمعوش حتى حنا نكونوا parmi les trois ولا les quatre premiers؟ Surtout الا كانت quatrième غتكون مزيانه، وحتى troisième تكون مزيانه. العام اللي فات كانوا quatrième، il faut un petit peu lever la barre ونكونوا حنا troisième كيف ما قلت. فكنظن بانه باقي لنا زوج مقابلات اللي هما صعاب، مقابله ضد فريق اتحاد تواركا ومقابله ضد فريق الماس، des équipes اللي avec un bon effectif ولكن كتعاني، عندها problème de résultats. فبحال هاد اللقاءات، الى اليوم enchaîn يتي ب une victoire مع الواك، ما خاصكش تخسر مع تواركا وما خاصكش تخسر مع الماس الا بغيتي تبقى غادي في une bonne montée، غادي في خط تصاعدي باش تحقق نتائج ايجابية. كنشكر الجمهور الكبير اليوم، الجمهور اللي في المستوى الكبير، نقدر نقارنوا ونقدر نقول حسن كاع من الجماهير ديال الرجاء والوداد، لانه مين كيبدا هو كيشجع الفريق ديالو، ولكن ما كاينش هذاك ال tournement، ما كتكونش parfois مين ما كتكونش انت في ال temps fort ديالك ولا عاد مين كتكون في ال temps faible ديالك عاد كيساندك. فكنحييه وكنتمنى ان شاء الله باذن الله تبقى الافراح والمسرات في اسفي ويكون علينا ملعب المسيرة فيها الخير، والسي الفلكي هو يكون علينا ديما فيها الخير، لان فيما كنشوفوه كنتوهجوا الحمد لله وكن كنسفيلوا به كيف قلنا.